السلام عليكم الغزالات ديالي، كي دايرين؟ بخير؟ اموركم هانيه؟ نتمنىكم يا ربي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، واللي ناوية شي حاجة يا ربي تكمل عليها وتوصل للحلم ديالها يا ربي، واللي كتمنى شي حاجة يحققها لها يا ربي في هاد العواشر يا ربي. نبداو بالصلاة على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. نتمنىكم يا ربي ما تنساوش ال like و abonner باش العائلة ديالنا تكبر يا ربي. الله يكمل عليكم كاملين، ونتمنىكم يا ربي تكملوا الفيديو حتى الاخر، وال like غير باش يطلع الفيديو، حيت بزاف ديال الناس كيبغيو هاد les articles ولكن راه ما كيطلعش ليهم الفيديو. السلام عليكم صحابة الذوق الرفيع، نتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، وعواشركم مباركة باش ما تمنيتو ان شاء الله. اليوم عندنا هاد الدار هادي غزاله ما شاء الله، شوفوا تبارك الله اللوينات اللي فيها، هي تبارك الله كدوي على راسها والدوره ما عطيهاش حقها، هي راه غزاله تبارك الله مباشرة احسن. هذه داره كبيرة فيها 8 ديال المخاد و4 ديال les cales d'eau و11 متر في التلميطه. واللي بغات شي حاجة ان شاء الله ها نتوما شوفوا درنا لها هذا البوردو هذا، الصراحة يعني شاكرها. والمخدات راه هما deux faces، كل وحده كدير على ال face اللي عجبها. هي شي زريبيه ان شاء الله في الغوج، يعني صالونك كيولي كامل متكامل، كيولي هو يدوي على راسو. الثمن ديالها هذا ثمن ديال ال solde، حيت بقات غير هاد الدار هادي ديري لها 24000 ريال. والبروكره البنات راه deux faces، هذا راه قاصح وتبارك الله، تتجيو تشدوه بيديكم وتشوفوا. الارسال جميع المدن، شي حاجة ما غاديش تحشمنا. وشكرا. السلام عليكم، اهلا، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله. جبت لكم ماكينة اوتوماتيك كما قلت لكم، راه قلال وراه ما كانش حاجة garantie نقية زوينة راه ما غنجيبهاش، قلالت شوية اوتوماتيك ما عليناش. هذيك كيف ما كتشوفوا باقا بالتصويره ديالها، باقا نقية، باقا بحال جديدة، شفتوا؟ هانتوما الوسط الومنيوم، باقا كما قلت لكم نقية، باب ديال الزاج، خدامه en marche، garantie كيف ما كنقول دائما، garantie شي حاجة نقية. هانتوما كيف ما كتشوفوا منين كتخدم، منك تاخذ les droites، راه ملي غتاخذوها كيف ما العادة كنعطيكم كيفاش كتبرونشو كيفاش كتخدم. هذا ال programme ديالها ساهل صافي، كتاخذوا les droites من هنايا كديروا la marche، شفتوا هنا راه كتبقى تاخذ الماء ديالها باش تدور، سمعوا هانتوما صافي هكا راه كتبقى تاخذ الماء، يعني خصها ال branchement، خصها ديك ال tuyau، كتبقى تاخذ الماء باش تدور، يعني راه خدامه بخيره. كتهز 7.5 هي 8، 7.5 هي 8 كيلو، قولوا 8 كيلو، نقية زوينة خدامه مزيان، 30000 ريال، 30000 ريال صافي. وداخل الومنيوم شي حاجة زوينة ونقيه. باقا هانتوما وبلاستيك عملي واقتصادي، بلاستيك حتى درتوها في الدوش يعني واخا يقيس الماء ولا هذا راه ما كيصديو ما والو، بلاستيك هانتوما عمليين ما كياكلوا لا ما لا والو. المهم النمرة هي 06 98 44 73 76، 06 98 44 73 76. ايمان كازا الدار البيضاء، كازا الدار البيضاء، كل شيء. اناسي اللهم يسر. السلام عليكم اختي، كي دايرة؟ بخير؟ لاباس عليك اختي؟ عندي هاد السدادر هادو بغيت نحطهم في القناة ديالك. هانت اختي ما شاء الله غزالين، ما فيهمش حس العيب، هانتي نقا ثوب نقي، ما فيهم حتى شي مشكل. هانتي اختي هانتي نحطهم مزيان حيت هانتي هذا الطويل فيه 2 متر و50، هذا طويل 2 متر و50. انا غير حيت تحولت لهاد الدار ما جانيش، هانتي كي كتشوفي القنت باقي، هادشي علاش بغيت نبيعو. وهذا فيه، لا تسمحي لي الورقة، هذا فيه متر و75، هذا اللي هنا فيه متر و75. وهذا ها هو، انا حيت غنبيع حتى التلميطه طلامط باش نوريك التلميط كيفاش داير. هانتي والمخدات، هذا فيه متر و44، هذا فيه متر و44، هذا فيه 2 متر و50، هذا فيه متر و75. هادو المخدات ها هما اختي ديال الطلامط، وثلاثة ديال الطلامط على هذا الشكل هذا، والزواق على هذا الشكل. وعلى هذا الشكل، يعني كاين هذا اللون وهذا اللون. ها انت اختي، يعني كاين هذا الكحل بحال هكا، وكاين هذا تقلبيه في هاد الجهة او تقلبيه على هاد الجهة، تقريبا طلامط deux faces. ها انت اختي باش تعرفي. ها انت اختي انا نهزولك. ها انت راه خفيف، هزها غير بيد وحده. هذا اللي فيه 2 مترو و50 الخفة. ها انت اختي ما فيش حس العيب. الحاجة الوحيدة اللي هنا من هاد الجهة هنا مرخي شوية، مرخي شوية، ولكن ما فيش حس العيب، يعني راه ما كيبانش هادشي، ما كيبانش نهائيا. كما قلت لك هنا مرخي شوية، الا بغيتي تعاوديه تجيب، يعني اللي بغاة راه الا بغى يعاودو او ما يعاودوش ما كاين حتى شي مشكل. المهم ها ما فيش حس العيب. ها عندي من هنا من هاد البلاصة كما دايرة لهاد البلاصة، ما عرفتش تقريبا شحال كنت زدت فيه في الدار الاخرى، كنت زدت فيه، يعني ها هو حتى هو مزيان، ولكن كما كنقول لك ما فيهش حس العيب، ما كيبان حتى شي حاجة. ها انت اختي، ها انت انا قلبته بيد وحده، قلبته انا هزا portable قلبته بيد وحده. هذا عاوتاني هكاك، ها هو ما فيش حس العيب. ها التحت ديالو اي حاجة، ها هو. ها انت اختي اللي بغاة مرحبا، 3 ديال الطلامط. بسم الله. السلام عليكم. انا عندي هاد الصوينيه صغيرة ديكور، تحط فوق coin ولا تحط فوق شي طبله، ولا كنطلب فيها 300 درهم. البراد نحاس، صينية نحاس، كيسان جاج. هما كاينه هاد المبخره، ها هي غزاله، القبة ديالها كبيرة. pardon، سمحوا لي طاح لي التليفون. القبة هي ديالها كبيرة، حتى هي ثقيلة، مستعمل، نحاس المستعمل، كنطلب فيها 200 درهم. كاين هذا حتى هو كذلك بحال الاخر، بحالو، ها هو نفسه تقريبا. كنطلب فيه 300 درهم. اللي بغاهم مرحبا. رقم الهاتف ديالي 07 14 43 33 74 كازا. وشكرا اختي. بسم الله. السلام عليكم. انا عندي هاد البلاطو، ها هو نحاس 100% نحاس مستعمل، ها هو ثقيل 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 وصحيح. ها هو كنطلب فيه 500 درهم. راه كيديروا 1000 درهم وكثر من 1000 درهم في درب السلطان وفي القصريات. ثقيل ثقيل ماشي جالوق. عندي هذا، ها هو حتى هو كبير، كنطلب فيه 300 درهم. ها هو حتى هو منقوش هذا النقش، mais هذا شوف النقش ديال هذا، شوفوا النقش ديال هذا، هذا خفيف شوية، كنطلب فيه حتى هو كبير. كاع تيهزو، يقدروا يهزو جوج براد، ها براد هنا وبراد هنا، كبار، بلاطوات كبار. هما هذا 300 درهم، ها هو صحيح. هذا 500 درهم. اللي بغاهم مرحبا. رقم الهاتف ديالي 07 14 43 33 74 كازا. وشكرا. البلاطوات فقط، بلا برارد بلا كيسان، غير هو الصح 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 وثقيل ومستعمل. وشكرا اختي. السلام عليكم صاحبة القناة، الله يخليك. عندي هاد المعينات ها هما الكيسان هادو، عندي هاد الساري هذا ها هو كما كتشوفي، فيه الكبير وكاين اللي صغر منه وكاين اللي صغير كاع. ها انت راه ديال فرنسا كما كتشوفوا، ها هي كيسان ديال فرنسا. هادو فيهم 6 الكبار واللي moyens تا هما 6، وهاد الصغار فيهم غير 4، يعني 6 6 4. كنطلب فيهم 3000 ريال. راه ديال فرنسا، الزاج ديال فرنسا. هادو تا هما راه ديال فرنسا كما كتشوفوا. ها نتوما راه قارين مكتوبة فيهم، وهاد الزواقه هادي راه ما كطيرش. ها نتوما كما كتشوفوا ها هما 6 كيسان، كنطلب فيهم 80 درهم. وعندي هادو هما كما كتشوفوا، ها هما لوكسور كما كتشوفوا راه كريستال. ها هي كاينه هاد الزواقه هادي وكاينه هاد الزواقه هادي ليكسور، ها هما كريستال كما كتشوفوا. ها هي ال garantie ديالهم حتى هو، ها هما هادو كنطلب فيهم حتى هما 80 درهم ال paquet. كاينه هاد الزواقه وكاينه هاد الزواقه، واللي بغى شي حاجة مرحبا. التليفون ديالي هو 07 22 82 34 30، الدار البيضاء، انسي، ومرحبا بالجميع. اجي نعس فيها. هذيك دير ليها غير فيديو، ما ديريش التصويره، التصويره راه صيفطتها ليها.